بسم الله الرحمن الرحيم. بنجمع مكبس الجرار علشان خاطر نجرب شغل جاي لنا من ابو زعبل ان شاء الله كده ايه على التجريب. ده شغل الجرار كده جمعنا. دور كده بالراحه احمد والنبي يا بحر. تعالى عشان ابعتك للراجل صاحب الموت. تعالى اهو ما انا هصورك. تعالى يا حاج امسك شويه في ايدك. امسك شويه في ايدك. ايه رايك يا ابو احمد معانا اهو. الله ينور على الحلاوه دي يا معلم يا باشا عندي. طلع الناب عليه اهلا. لا امسك يا رمضان. امسك في ايدك شويه يا بابا. امسك شويه. اراك يا رمضان. اراك يا ابني. ده شغلنا على الجرار. ده جاي صيانه من ابو زعبل. من ابو زعبل. احفظ يا رمضان. اسمع ايدك يا معلم. رايك الله ينور الساحه ترجع الفروج. الله ينور. هذا الشغل. امسك في ايدك. ايه رايك يا محمد؟ اصبع الفول. ده علف الجرار. شغل ابو سميح بس اللي لقيت كريم ما تخشش الورد. حاجه ده رده ده. ايوه رده بس. ممكن امسك تشرح يا رمضان. امسك شويه. امسك في ايدك شويه يا رمضان. ده انت صاحب المشروع. امسك في ايدك. ايوه. ايه رايك؟ اي خدمه يا عم محمد. حاجه حلوه اهي بالصلاه على النبي. الجهاز بتاعك اهو. الراجل شارك يا احمد. ايه رايك؟ السلام عليكم يا رمضان. قال لي معاك ده. ده علف بتاع المكبس بتاع الجرار. هو علف بتاع المكبس الجرار. اللي انت جربته. امسك. امسك كده شويه. تمام. تمام يا صاحبي. تمام. تقول لي لعمك محمد ايه؟ الله ينور. ماشي. كله تمام. كله تمام. ماشي يا اسطى.